أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتحت جائحة كورونا النقاش حول الكيفية التي يمكن فيها تقديم تعليم نوعي إلى أبنائنا الطلبة في ظل تداعيات جائحة كورونا المتمثلة بإغلاق المدارس أو الدوام المتقطع للطلبة. فهذا الفيديو يهدف إلى اقتراح حل يمكن المدرسة والمعلمين من إدارة العملية التعليمية التعلمية في ظل هذه الظروف الصعبة. مما لا شك فيه أن تكنولوجيا المعلومات والاتصال والكفاية الرقمية لكل من المعلمين والطلبة سوف تلعبان دورا محوريا في ترسيخ دور المدرسة المتمثل في رعايتها للإبداع من خلال معلم ميسر يوجه طلبته لإتقان مهارات التعلم الذاتي المستمر مدى الحياة. كما نعلم، فقد شهد العقد المصرم طفرة كبيرة في انتشار واستخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال، التي للأسف تعلم الأطفال استخدامها خارج أسوار المدرسة، وقد شكل هذا سلبية كبيرة وقفت عائقا أمام إدماج تكنولوجيا المعلومات والاتصال في العملية التعليمية التعلمية في حقبة ما قبل كورونا. فهذه الجائحة يمكن اعتبارها نقطة تحول مفصلية في تاريخ التعليم، وفرصة سانحة إذا اغتنمناها بتطوير مهارات المعلمين باستخدام الأدوات الرقمية من أجل إدارة العملية التعليمية التعلمية في البيئة الرقمية. صقل الكفاية الرقمية للكادر التعليمي من خلال التعلم الذاتي سوف يطوع تكنولوجيا المعلومات والاتصال كي تتحول من أداة يستخدمها الطلبة بالدرجة الأولى لغايات الترفيه والتسلية إلى أداة للتعلم، سواء كان ذلك داخل المدرسة أو في البيئة الرقمية. وهنا نعرف الكفاية الرقمية على أنها مجموعة المعارف والمهارات والاتجاهات التي تمكن الكادر التعليمي في المدرسة من إنشاء المحتوى التعليمي المرتبط بالمواد الدراسية، وكذلك تصميم الأنشطة التفاعلية التي سوف يتم تنفيذها في البيئة الرقمية. تتوزع الأدوات الرقمية التي سوف تساعد الإدارة المدرسية والمعلمين على إدارة العملية التعليمية التعلمية في التعلم، سواء كان عن بعد أو مدمجا، تحت 4 فئات أساسية، وهي على النحو التالي: إنتاج المحتوى التعليمي التفاعلي البعيد عن التلقين والتقويم، الاتصال والتعاون، وإثراء التعلم. تشمل أدوات إنتاج المحتوى التعليمي طرق إنتاج الفيديوهات التفاعلية والعروض التقديمية والألعاب التربوية والدروس بتقنية سكورم. أما أدوات الاتصال والتعاون فتشمل غرف المحادثة المباشرة والمنتديات والاجتماعات المباشرة بتقنية الفيديو كونفرنس، والأدوات التي تسهل الاتصال بين الإدارة المدرسية وأولياء الأمور، بالإضافة إلى آليات لإجراء المسوح لغايات جمع البيانات. أما التقويم فيشمل الأدوات التي تساعد المعلمين على إنشاء الاختبارات بأدوات تدعم اللغة العربية، وكذلك الأدوات التي تسهل على المعلم طرح الأسئلة السابرة أثناء النقاشات التفاعلية. أما إثراء التعلم فيشمل الأدوات التي تساعد المعلم على إشراك طلبته في العملية التعليمية التعلمية من خلال الأدوات التي تساعد الطلبة على إنتاج المحتوى السمعي أو البصري أو السمعي البصري
في البيئة الرقمية، ذلك ربط الطلبة بالمكتبات الرقمية وبرامج الثقافة المعلوماتية والرقمية. هذه الأدوات التي سوف يستخدمها المعلم في تيسير تعلم طلبته الذين يعلمهم في المدرسة من خلال الغرفة الصفية الرقمية التي توفر بيئة للتعلم التفاعلي بعيدا عن أساليب التدريس القائم على التلقين الذي لا يناسب الطبيعة الرقمية للبيئة المدرسية الجديدة في حقبة ما بعد كورونا. نحن لا ننصح استخدام هذه الأدوات لإعادة إنتاج أساليب التدريس القائم على التلقين في نسختها الرقمية. هذا لن يخدم الطلبة، فالتعلم التفاعلي يتطلب من المعلم تنشيط مهارات الاستماع والمشاهدة والحديث والكتابة في نفس الوقت، فالطلبة سوف يستخدمون نفس الأدوات الرقمية في إظهار نتاجات تعلمهم. جميع هذه الأدوات يجب أن تكون في منصة رقمية خاصة بكل مدرسة من المدارس حتى يقوم جميع المدرسين بخدمة طلبتهم وتوفير تعلم نوعي لهم. في الفيديوهات القادمة سوف نشرح بالتفصيل الكيفية التي يمكن أن تستخدمها المدرسة لإنتاج بيئة رقمية خاصة بها بتكلفة بسيطة لا تتجاوز $200. ذلك سوف نشرح كيفية استخدام هذه الأدوات بطريقة تطبيقية. في نهاية هذا الفيديو أشكركم على حسن المتابعة وأدعوكم إلى الاشتراك ومشاركة هذا الفيديو وإضافة التعليقات التي سوف تثري هذا الموضوع المهم. والسلام عليكم.